السلام عليكم، مرحبا بكم جديد في قناتي شهوات ميري. اليوم ان شاء الله غادي نقترح عليكم ديسير ديال الفواكه اولا سلطه الفواكه. غادي نحتاجو في هذا الديسير. عندنا هنا كيف ما كتشوفوا معايا انا خديت هنا واحد المجموعه ديال الفواكه. عندي خديت واحد جوج بنانات قطعتهم هكا كاريات كيف ما كتشوفوا. التفاح نفس الشيء، خديت واحد التفاحه من الحجم كبير قطعتها كاريات. خديت ايضا واحد المجموعه ديال العنب هكا غسلتهم ونشفتهم وحطيتهم حتى هما هكا. خديت شويه ديال الرمان حتى هو قطعته وحطيته هكا، فرتته وحطيته. عندي هنايا شويه ديال الكيوي اللي قطعته حتى هو هكا كاريات. عندي شويه ديال الليمون وعندي شويه ديال البنان. بالنسبه للفواكه كتخدموا بالفواكه الموسميه اللي كاينين اللي موجودين. انا هادشي اللي لقيت في السوق راني جبته. عندي ايضا هنايا عندي واحد شويه ديال الفرامبواز. كما قلت لكم من قبل انا الفرامبواز ديما عندي في الفريغو، يعني وقت ما بغيتو كنلقاه. خديته وطحنته هكا باش نحصل على هاد الكولي هذا. وايضا عندي لهنا الكولي ديال لافوكا حتى هي خديتها بحال هكا وهرستها شويه وعاودت طحنتها باش كطحنوهم مع شويه ديال السكر باش ما كيجيوكمش هكا مسوسين. ديما واحد شويه ديال السكر كطحنوهم معاهم حتى كنحصل على واحد الكولي ديال لافوكا وايضا كولي ديال الفرامبواز. الا كاين الفريز حتى هو كديروه، ما كاينش كتبدلوا هاد لافوكا وهذا لافوكا وهذا الكولي ديال الفرامبواز كتبدلوهم بالياغورت. يعني كتاخذوا دانون باي نكهه نتوما بغيتوها وكتعوضوها بهاد جوج ديال الفواكه اللي عندنا. وايضا هنا عندي لا كريم شونتي. ضفت لها واحد شويه د الفاني ثم كنطلعها بحال هكا. هي غادي نزين بها هاد الديسير فخوي ديالنا. دابا ننتقلوا للطريقه ديال التحضير. غادي ناخذ هاد لي فخوي ديالي كاملين وغادي هكا نخلطهم مع بعضياتهم حتى كيمتزجوا. كنخلطهم هكا بشكل عشوائي باش كيدخلوا لنا كلهم في بعضهم كيتخلطوا لنا كلهم هكذا غير بشويه. وانا ديجا كنت عصر عليهم شويه ديال الحامض باش ما يتاكسدش لينا التفاح والبنان حيت هما سريعين في التاكسد. هذا كيف كتشوفوا. اذا غادي نبداو دابا في المونتاج ديال هذا الديسير ديالنا. عندنا في كما قلنا الفواكه هما خلطناهم. عندنا هنا لاموس ديال لافوكا، عندنا لاموس ديال الفرامبواز. دابا غادي ننتقلوا ديريكت باش نحطوا الديسير ديالنا في الكيسان ديالنا. غادي ندير اول حاجه هاد لاموس ديال الفرامبواز في القاع بحال هكا. الفرامبواز كما قلت لكم انا ديجا حليته. ثم دابا غادي نديرو طبقه ديال لي فخوي بحال هكا. هكذا كيف كتشوفوا. نفس الشيء نديرو بالنسبه للكاس الاخر بهذه الطريقه. دابا كنجيب هاد لاموس اولا هاد الكولي ديال لافوكا كنحطو حتى هو هكذايا من الفوق. كنحاول هكذايا نوزعو هكذا كيف كتشوفوا. ثم كنحاول دابا نغطي عاوتاني بطبقه اخرى. كندير غير شويه هكا باش ينزل. ثم كنحاول عاوتاني ندير طبقه اخرى ديال الفواكه هكذا كيف كتشوفوا. هو ديسير ساهل كيطلبش بزاف ديال الوقت. ديري للضيوف ديالك اولا الاسره ديالك دغيا كيوجد. يعني هاد لي ديسير راهم مطلوبين. كنتو ديجا طلبتو، غير انا كنتسنى غير الفرصه والوقت باش نحضر لكم جميع الطلبات ديالكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا صافي هكا. دابا كناخذ هاد الشونتي اللي طلعت كنجيب هكا من الفوق وكندير هكذا فوالا. وغادي نزينو بواحد شويه ديال المكسرات هكا يكونوا مهرمشين من الفوق ولا الزبيب ولا اللي عندكم زوقوا به من الفوق هكذا. انا حطيت شويه هنا ديال الكرز اللي كيكون هكا كرز معلب. حطيت هكا من الفوق وكنجي هكا من الفوق وكنحط
فوق هذيك الحبه ديال الكرز المعلب كنحط واحد شويه ديال الفرامبوز باش كيهبط لينا هكا على الديسير ديالنا، كيعطي واحد المنظر جميل كيف كتشوفوا معايا. المنظر ديالو كيكون زوين. ثم في الجناب غادي نرش شويه ديال الفواكه اولا مكسرات جافه غادي يكونوا مهرمشين، نرشهم هكا من الجناب. وبالنسبه للتزيين فالتزيين كيبقى اختياري على حسب كل واحد وشنو متوفر عنده. اذا كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال الديسير اللي درنا اليوم. ديسير هكا بالفواكه كيجي راقي وتقدميه للضيوف ديالك اولا الاسره ديالك. نتمنى ان الحلقه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا كالعاده. ما تنساوش دائما تخليو جيم او لايك للفيديو وتشتركوا معايا في القناه بالضغط على اشتراك او صابوني. وان شاء الله نتلاقاو في حصص قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.